أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان الحديث جاريا عن استشهاد خبيب رضي الله عنه في إحدى السرايا، وقد ورد في تفاصيله أن خبيبا رضي الله عنه كان أول صحابي قتل معلقا على الخشبة، أي قتل كالمصلوب. قال العلامة ابن الأثير الجزري: كان خبيب رضي الله عنه أول صحابي صلب في سبيل الله تعالى. وفي رواية أن قريشا قالت لخبيب رضي الله عنه: ارجع عن الإسلام نخلي سبيلك، ولئن لم تفعل لنقتلنك. فقال: إن قتلي في الله لقليل، ثم قال: اللهم إني لا أرى هنا أحدا يبلغ رسولك السلام عني، فبلغه أنت عني السلام وأخبره بخبرنا. وفي رواية قال أسامة بن زيد: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا مع أصحابه ذات يوم، فأخذته غمية كما كان يأخذه إذا أنزل عليه الوحي، ثم سمعناه يقول: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. ثم لما سري عنه قال صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل يقرئني من خبيب السلام، لقد قتلته قريش. وفي رواية أن قريشا دعت قبل مقتل خبيب رضي الله عنه 40 ابنا قتل آباؤهم ببدر، فأعطوا كل واحد منهم رمحا، ثم قالوا: هذا الذي قتل آباءكم، فطعنوه برماحهم طعنا خفيفا، فاضطرب خبيب على الخشبة، فانقلب فصار وجهه إلى الكعبة، فقال: الحمد لله الذي جعل وجهي نحو قبلته التي رضي لنفسه. ثم قتله المشركون. يتضح من هذا أن المشركين آذوا خبيبا في البداية أذى شديدا ثم قتلوه، بينما يبدو من رواية البخاري أن خبيبا رضي الله عنه لما انتهى من إنشاد شعره تقدم إليه عقبة بن الحارث فقتله، وكان عقبة بن الحارث يكنى أبو سروعة. وفي رواية أن أبا سروعة عقبة بن الحارث كان يومئذ غلاما صغيرا، فناولوه رمحا، ولكن أبو ميسر هو الذي طعن به خبيبا، أي وضع الرمح في يد الغلام لينتقم، وشخص آخر طعنه بذلك الرمح بقوة.
ويرى بعض العلماء أن أبا سروعة شخص آخر وعقبة بن الحارث أخوه. لما طعنه أبو ميسرة لم يتمكن من قتل خبيب، فتقدم أبو سروعة فقتله بالرمح. وكان عقبة بن الحارث قد أسلم عند فتح مكة، وقال فيما بعد: كنت يومئذ لغلاما صغيرا، وكان أبو ميسر أخذ بيدي فوضعها على الحربة، ثم أمسك بيدي، ثم جعل يطعن بيده خبيبا حتى قتله بالرمح. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد بهذا الصدد: زعماء قريش الذين كانوا يكنون عداوة شديدة لم يكن هناك أي رجاء لعاطفة الرحمة والإنصاف من قبلهم، فلم تمض على ذلك أيام كثيرة حتى أخذ بنو الحارث وغيرهم من زعماء قريش خبيبا رضي الله عنه إلى سهل واسع لقتله والاحتفال بمقتله. ولما اشتم خبيب رائحة الشهادة استأذن قريشا بإلحاح أن يأذنوا له أن يصلي ركعتين قبل الموت، وربما كانت قريش يريدون أن يتفرجوا على مشهد الصلاة الإسلامية في احتفالهم بقتله، فأذنوا له، فصلى ركعتين في خشوع، وعندما انتهى قال: والله لولا أن تحسبوا أن بي جزعا من الموت لازددت صلاة. ثم أنشد يقول: وما إن أبالي حين أقتل مسلما، على أي شق كان لله مصرعي، وذلك في ذات الإله، وإن يشأ يبارك على أوصال شلو ممزعي. ولما انتهى خبيب من كلماته هذه انحنى، وعلى الأغلب أنه ما إن انتهى دوي شعر خبيب حتى تقدم إليه عقبة بن الحارث وضربه ضربة سقط بها هذا العاشق للرسول صلى الله عليه وسلم على الأرض. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الشأن: لما حان مصرع خبيب رضي الله عنه طلب منهم أن يتركوه ليصلي ركعتين، فأذنت له قريش، فتوجه إلى الله بآخر صلواته في هذا العالم أمام الجمهور. ولما انتهى من الصلاة قال: والله لولا أن تقولوا إنما بي جزع لاستمريت في صلاتي، ولكني أنهيتها كي لا تظنوا أني أخاف الموت. ثم أسلم عنقه إلى الجلاد في هدوء وهو ينشد الأبيات التالية: ولست أبالي حين أقتل مسلما، على أي جنب كان لله مصرعي، وذلك في ذات الإله، وإن يشأ يبارك على أوصال شلو ممزعي. أي لست أبالي إذا قتلت وأنا مسلم على أي جنب أموت، فذلك من أجل الله عز وجل، وإن يشأ هذا الإله سوف يبارك على أوصال جسمي الممزق. ولم يكد خبيب يتم هذه الأبيات حتى نزل سيف الجلاد على عنقه فسقط رأسه على الأرض. وعن أبي هريرة أن خبيبا هو أول من سن الركعتين عند القتل. وهناك دعاء لخبيب رضي الله عنه على أعدائه، وفيما يلي ذكر مصيرهم نتيجة دعائه. فقد كتب عن ذلك العلامة ابن حجر العسقلاني شارح صحيح البخاري في شرح حديث تحت سرية الرجيع: دعا خبيب عند الاستشهاد: اللهم أحصهم عددا، أي أحص أعداء هؤلاء لكي تعاقبهم. وفي رواية أخرى وردت هذه الكلمات أيضا: واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا.
ولما علق خبيب على الصليب لقتله دعا بهذا الدعاء: اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا. فما سمع أحد من المشركين هذا الدعاء حتى استلقى على الأرض من الخوف، وقيل لم يمر على ذلك عام واحد حتى هلك جميع الأشخاص الذين شاركوا في قتل خبيب إلا الذي استلقى على الأرض، ولكن لم يثبت في أي مكان آخر أن جميع الناس ماتوا قبل مضي سنة. نعم، يمكن القول إن غالبيتهم قتلوا، إما قتلوا أو أسلموا جميعا حتى فتح مكة. وهكذا استجيبت دعوة خبيب بشأن عظيم، حيث هلك بعضهم ودخلوا الجحيم والباقون نالوا هدي الإسلام. ويقول أحد كتاب السيرة في هذا الصدد: ارتعد المشركون بسماع هذه الكلمات من لسان خبيب، وكانوا على يقين أن دعاء خبيب هذا لن يذهب سدى. وكان هناك الحارث بن برسة ولم يكن قد أسلم بعد، قال: ما إن سمعت دعاء خبيب حتى أيقنت أن هذا الدعاء لن يترك أحدا منهم على قيد الحياة. ولهذا السبب وضع بعض الكفار والمشركين الموجودين هناك أصابعهم في آذانهم وهربوا، وبدأ بعضهم يختبئون خلف الناس، أي خلف بعضهم البعض، لاجتناب أثر الدعاء بحسب عادتهم. واختبأ البعض خلف الأشجار واستلقى البعض الآخر على الأرض. كانوا يعتقدون أننا بهذه الطريقة سنكون في مأمن من هذا الدعاء، وكان معروفا عندهم أنه إذا دعي على أحد فاستلقى على جنبه زال أثر الدعاء. يروي معاوية بن أبي سفيان الحادثة قبل أن يسلم هو ووالده، ويقول: إنني مثل الآخرين وصلت إلى هذا المكان مع والدي، ورأيت والدي خاف من دعاء خبيب، لقد سحبني إلى الأرض بشدة لكي يلقيني على الأرض، فسقطت على ظهري، وبسبب السقوط أصبت بشدة لدرجة أنني كنت أتألم بسببه لفترة طويلة. وأسلم حويطب ابن عبد العزة عام فتح مكة، وكان يقول: ما إن سمعت دعاء خبيب حتى وضعت أصابعي في أذني وهربت، وكنت أخشى أن يصل صوت دعائه إلى أذني. يقول حكيم بن حزام: إنني اختبأت خلف الأشجار خوفا من دعاء خبيب. ويقول جبير بن مطعم: لم أجرؤ على مواجهة دعاء خبيب يومئذ، خفت واختبأت خلف الناس. ونوفل بن معاوية الذي أسلم يوم فتح مكة يقول: إني كنت يومئذ حاضرا وقت دعاء خبيب، كنت على يقين أنه لن ينجو أحد من الناس الموجودين هناك، كنت واقفا فخفت من دعائه وانحنيت على الأرض، وكان قد كثر الحديث بين أهل قريش عن هذا الدعاء، ولمدة شهر أو أكثر ساد الخوف من دعاء خبيب في مجالسهم، وظلوا يتحدثون عنه. وورد في رواية أخرى أن سعيد بن عامر أيضا كان في هذا الاجتماع، وقد أسلم فيما بعد، وكان حاله حتى عهد خلافة عمر رضي الله عنه أنه كلما ذكر حادثة خبيب كان يغشى عليه. وسعيد بن عامر الذي مر ذكره آنفا ورد عنه: كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه استعمل سعيد بن عامر على بعض الشام، فكانت تصيبه غشية وهو بين ظهري القوم، فذكر ذلك لعمر بن الخطاب، وقيل إن الرجل مصاب، فسأله عمر في قدمة قدمها عليه فقال: يا سعيد، ما هذا الذي يصيبك؟ فقال: والله يا أمير المؤمنين، ما بي من بأس، ولكني كنت في من حضر خبيب بن عدي حين قتل،
وسمعت دعوته، فوالله ما خطرت على قلبي وأنا في مجلس قط إلا غشي علي. ورد ذكر إرسال النبي صلى الله عليه وسلم جماعة لإنزال جثة خبيب من الصليب، فورد في الرواية: قد عين قريش 40 رجلا لحراسة الصليب لكي يظل الميت معلقا هناك ويفسد أو يتعفن أو ينتقم فيما بعد، إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل مقدادا وزبير بن العوام إلى مكة لإنزال جثة خبيب من الصليب. كان صلى الله عليه وسلم قد علم بذلك، ولعل الله أعلمه. على أي حال قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيكم يختزل خبيبا عن خشبته وله الجنة؟ قال زبير بن العوام: أنا يا رسول الله، وصاحبي المقداد بن الأسود. فخرجا حتى أتيا حيث كانت جثة خبيب، وإذ حول الخشبة 40 من المشركين نيام، فأنزلاه، وكان ذلك بعد 40 يوما من استشهاد خبيب. ثم حمل الزبير جثة خبيب على فرسه وساراه، فانتبه الكفار وقد فقدوا خبيبا، فأخبروا قريشا، فركب منهم 70 فارسا، وضموا إليهم بعضا آخرين أيضا للملاحقة. فلما لحقوا بهما قذف الزبير خبيبا على الأرض، فرفع الزبير العمامة عن رأسه فقال: أنا الزبير بن العوام وصاحب المقداد بن الأسود، أسدان رابضان حاميان حافظان يدفعان عن شبلهما، فإن شئتم ناضلتكم، وإن شئتم نازلتكم، وإن شئتم انصرفتم. فانصرفوا إلى مكة. ثم التفت الزبير فلم ير خبيبا، ولكأنما امتلعته الأرض، واشتهر ببليع الأرض. أقول: الروايات من هذا القبيل عن غياب جثة خبيب تبدو غريبة، غير أن هناك رواية عن غياب الجثة سأذكرها لاحقا وتبدو صحيحة. ورد عن تباهي الملائكة بزبير ومقداد. ثم وصل الزبير ومقداد رضي الله عنهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، وجبريل عنده، فقال: يا محمد، إن الملائكة تباهي بهذين من أصحابك. وقد ورد في كتب السيرة إرسال جماعة لجلب جثة خبيب رضي الله عنه، فقد روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث عمرو بن أمية رضي الله عنه وحده عينا إلى قريش، فقال: فجئت خشبة خبيب وأنا أتخوف العيون فرقيت، فحللت خبيبا فوقع إلى الأرض، فانتبذت غير بعيد، فسمعت وجبة خلفي، فالتفت فلم أرى جثة خبيب، وكأنما امتلعته الأرض، فلم أرى لخبيب أثرا حتى الساعة. أقول: يبدو أن هذه الرواية أيضا مبالغ فيها. على أي حال، إن الروايات من هذا القبيل مذكورة في التاريخ. وفي رواية أخرى أن جبار بن صخر الأنصاري أيضا أرسل مع عمرو بن الزمري رضي الله عنهما، ولما لاحقهما القريشيون المكلفون بمراقبة جثة خبيب رمى جبار بالخشبة في الجرف، فغيبه الله عنهم فلم يقدروا عليه. فكما قلت من قبل، إن هناك روايات مختلفة بهذا الشأن، ويبدو أن الرواية الأولى هي الصحيحة، التي تقول أنه عندما لاحق قريش فرمى جبار بالخشبة في الجرف فجرف بها ماء البحر، وهذا يحدث عادة أن ماء البحر يجرف الجثث. على أي حال، لم يعثروا على الجثة، وقيل أن الأرض ابتلعتها،
وبذلك اشتهر بليع الأرض. فلم يقدر الكفار على المساس بجثته كما أرادوا، وحماها الله من شرهم. إذن هكذا يحمي الله تعالى أحباءه. وقد حدث أكثر من مرة أن الله تعالى حمى الجثث. كنت قد ذكرت في إحدى الخطب السابقة أن الله تعالى حمى جثة بواسطة الزنابير والنحل. على أي حال، هؤلاء الناس كانوا يحبون الله تعالى ويقدمون التضحيات في سبيله، فقدر الله تعالى أيضا تضحياتهم وحمى جثثهم بعد موتهم. هنا ينتهي ذكر هذه السرية، وأريد أن ألفت الأنظار إلى الدعاء. فادعوا لأهل فلسطين بشكل خاص، إذ قد بلغ السيل الزبا. كانت حكومة أمريكا تقول من قبل عن رفح إنها خط أحمر بالنسبة لها، أما الآن فتقول لم تبلغ الأمور إلى هذا الحد بعد. لا ندري ما هو معيارهم للخط الأحمر، ولا ندري كم من أناس يريدون قتلهم قبل أن يحركوا ساكنا. نجى الله العالم من هؤلاء الظالمين، ولا سيما أهل فلسطين الأبرياء. كذلك يجب أن تدعو لأهل السودان، حيث يقتل أفراد قوم واحد بعضهم بعضا، ويقتل المسلمون المسلمين. ندعو الله تعالى أن يهبهم العقل والفطنة لينجوا من بطش الله تعالى، ويعملوا بأوامره سبحانه وتعالى، لأنهم يدعون كونهم مسلمين. ثم ادعوا لأسرانا في اليمن ليفك الله أسرهم سريعا، وادعوا للأحمديين في باكستان، إذ تتقلب الظروف فيها بين فينة وفينة. من المعلوم أن عيد الأضحية قريب، والمشايخ يتنشطون أكثر في معارضة الجماعة في مثل هذه المناسبات. ندعو الله تعالى أن يجنب الأحمديين كل شر وسوء، ويعجل الإفراج عن أسرانا. بعد صلاة الجمعة سأصلي صلاة الغائب على المرحومين. الجنازة الأولى هي لداعية الجماعة السيد شودري منير أحمد، الذي كان المدير الأعلى لMTA International Teleport في أمريكا، وقد توفي قبل بضعة أيام عن عمر يناهز 73 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد دخلت عائلته الأحمدية بواسطة والد جده من الأم، حضرة المولوي فضل دين رضي الله عنه، الذي اسمه مسجل تحت رقم 2 ضمن قائمة أصحاب المسيح الموعود عليه السلام 313. لقد تخرج المرحوم منير أحمد في الجامعة الأحمدية، ونال شهادة الشاهد في عام 1978، ثم خدم الجماعة داعية في أماكن مختلفة في باكستان، وخدم أيضا بصفته معتمدا السكرتير العام في مجلس خدام الأحمدية المركزية في باكستان. ثم أرسل إلى أمريكا في عام 1981، وبقي هنالك إلى عام 1990، ثم عاد إلى باكستان، ثم أرسل إلى أمريكا مرة أخرى في عام 1994، وظل يخدم الجماعة فيها إلى آخر لحظة من حياته. لقد لعب المرحوم دورا بارزا في تأسيس MTA تيليبورت أمريكا، التي كانت في البداية استوديو صغيرا للبث، ولاحقا تم توسيعه وفتح قسم منفصل لأمريكا الجنوبية. وعينته مديرا لMTA هناك. لقد قام بالعمل الجاد والحماس والمهارة الفنية الكبيرة التي لم يحصل عليها من خلال الشهادات العلمية الدنيوية، أي أنه لم يدرس في هذا المجال بأي درجة علمية، بل كان له شغفه الخاص من أجل هذا العمل، وهو الذي جعله يكتسب العلم. فقام بإدارة هذا النقل الآني وتشغيله بشكل جيد جدا، وقام بكل الطرق بتحسينه تقنيا إلى مستوى عال. لقد ترك وراءه إلى جانب زوجته ابنا وبنتين. قال أولاده إنه كان يتوكل دائما على الله عز وجل،
وكان يوجهنا إلى الدعاء في الأوقات الصعبة، وكان يقول باستخدام الأسباب المتاحة ثم ترك الأمر دائما لله عز وجل. كانت صفة الضيافة بارزة فيه، بحيث يظل منزله مفتوحا دائما للضيوف. كان يحث أولاده دائما على العلاقة الوطيدة مع الخلافة. كان يبذل جل كفاءاته من أجل MTA. يقول أولاده بأنه مرض في أوقات مختلفة ولفترات طويلة، بحيث تم إدخاله إلى المستشفى، إلا أنه كان يستمر في العمل لMTA حتى في المستشفى. باختصار، كان مثالا عاليا لواقفي الحياة. كتب ميرزا مغفور أحمد أمير الجماعة في أمريكا أن ميزته الكبيرة تتمثل في أنه لم يعمل بجد واهتمام لتحسين قسمه فحسب، بل لم يتردد أبدا في تخصيص وقته وعلمه لمهام أخرى للجماعة، كما ساعدني في بعض أعمال الجماعة بكل سرور واهتمام. وإذا علم شيئا يكون مفيدا لمصلحة الجماعة فإنه كان يتواصل مع المسؤولين في الجماعة ويلفت نظرهم إليه، وكان متعاونا تعاونا كاملا مع نظام الجماعة، وكانت أهميته تترشح من جميع أقواله وأفعاله. كان مخلصا ومطيعا للخلافة، وكان دائما على استعداد لفهم أوامر خليفة الوقت والعمل بها. لقد وجدته دائما يسعى جاهدا لتحقيق رغبات خليفة المسيح وآماله. ويكتب أمير جماعة بوركينا فاسو، وهو من أقارب المرحوم، حادثا معروفا من طفولة المرحوم، أنه كان ابن بضعة أشهر فحسب لما أصيب بمرض خطير، حتى بدأت تظهر عليه علامات وكأنه قد حان وقته الأخير. كان مولانا غلام رسول راجيكي خلال تلك الأيام يقيم في المنطقة نفسها، فأخذته والدته مذعورة في هذه الحالة من مرضه إلى السيد راجيكي، ووضعته في حضنه قائلة إنه أوشك على الرحيل، وكانت تبكي. أخذه المولوي غلام رسول راجيكي وقال: سيكون على ما يرام، انذري حياته للجماعة. وهكذا أصبح وقفا منذ طفولته، ووعدت أمه بأنها ستنذره للجماعة. وكان هو نفسه يقول بأنني لم أكن جيدا في الدراسة، فأوصاني السيد مير داود أحمد بقراءة سورة الفاتحة أثناء اجتماع الطلاب صباح كل يوم، وكنت أقرأها باستمرار. يقول الداعية السيد شمشاد ناصر، وهذا ما كتبه الجميع تقريبا، أنه كان مطيعا لأوامر الخلافة ومطبقا إياها بحذافيرها، على الرغم من تعرضه للمرض في كثير من الأحيان. لم يخبر أحدا أبدا، ولم يشعر أحدا أبدا أنه كان يعاني من أي ألم، بل ظل مهتما بعمله بكل جد واجتهاد. كان يملك خبرة في كثير من الأمور، وكان يدرس كل شيء بعمق، ثم كان يقوم بتوجيه الدعاة أيضا. لقد كان إداريا ممتازا، وكان يعامل زملائه بلطف وشفقة. كان يتسم بكرم الضيافة، لم يكتب عنه أطفاله فحسب، بل هذا ما شعر به الآخرون أيضا. كان يعتاد على لقاء الجميع بابتسامة، وكان يتسم بطبع هادئ، لكنه كان يعمل بكل همة وعزيمة. كان الله تعالى قد أودع عقله قدرات غريبة. لقد كان داعية، ولكن عينه حضرة خليفة المسيح الرابع رحمه الله في المحطة الأرضية لMTA، فدرس كل شيء بعمق ثم أوصلها إلى نجاح كبير. عندما بدأت عملية تثبيت طبق كبير جديد من أجل نقل البرامج في جميع أنحاء الولايات المتحدة، كان لا بد من الحصول على إذن من المؤسسة الحكومية المعنية، فجاء مفتشها ولم يعطي الإذن ولم يوقع على استمارة الطلب، فكتب لي المرحوم عنه، فقلت له أن يستمر في المحاولة، والله تعالى سيعيننا. وبعد مرور وقت يسير جاء مرة أخرى من المؤسسة مفتش آخر، وكان من أهالي غانا، وعندما سمع اسم الجماعة قال إنني درست أيضا في المدرسة الأحمدية التابعة للجماعة في غانا، ثم وقع فورا على الطلب، وهكذا حصلنا على الإذن. فكان هذا أيضا تأييدا خاصا من الله تعالى، فبمجهوده وبالدعاء سهل الله هذه المهمة.
يقول داعيتنا في سورينام السيد لئيق مشتاق: قام المرحوم بجولة في دول أمريكا الجنوبية وحصل على معلومات حول MTA فيها، وخلالها مكث في سورينام أيضا لمدة 3 أيام. قال لي أثناء زيارته: إن خليفة الوقت أرسلني إلى هنا لهدف معين وسأقوم بهذه المهمة فحسب، لذلك لن يكون هناك أي برنامج للنزهة وغيرها. ثم بذل جل وقته لفحص بث MTA وزيارة أفراد الجماعة في بيوتهم وحثهم على الاستفادة من MTA وتعليم الشباب حل المشاكل التي يواجهونها أثناء عملية البث لMTA. يقول الداعية بأن المرحوم ذكر لي مرة أن أحد الدعاة شكى إليه، يرفع بعض الدعاة أحيانا مثل هذه الشكوى الآن أيضا، أن الجماعة درستنا 7 سنوات في الجامعة الأحمدية وبعدها أجلستنا في المكتب للأعمال المكتبية فحسب. قال السيد شودري منير بأنني أجبته: إن خليفة الوقت أعلم متى وإلى من يعهد أي مهمة. ثم قال: إنني أيضا داعية الجماعة، ولكنني منذ 15 عاما أقوم بأمر من خليفة الوقت بالأعمال التقنية في مجال النقل الآني حاملا شاكوشا وكماشة، وإذا تلقيت الأوامر من الخليفة أن أكنس الأزقة فسوف أنجز هذه المهمة بانشراح الصدر، وأحب أن أدعى كناسا. كان سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه كتب مرة أنه سيأتي يوم نوظف فيه الدعاة في مكاتب الجماعة بدلا من توظيف الموظفين، لذا يجب أن ينبذ كل داعية من دماغه ما هي المهمة التي تعهد إليه، إذ من الممكن أن يوظف أي داعية في أي مجال. إذا كان الدعاة قد درسوا في الجامعة الأحمدية فهذا جيد، فقد تلقوا علوم الدين وينبغي أن يستخدموا هذه العلوم الدينية. يقول الأستاذ غالب خان مدير استوديو MTA في أمريكا: كان المرحوم يسعى لإنجاز كل مهمة بنفسه، فكان يهتم بالتسجيل ومراقبة الوقت ومواقيت مواعيد العاملين ونظافة الموقع شخصيا، فكان يشغل باله كل حين وآن كيف يطور النظام إلى أحسن فأحسن، وكان يتعامل مع زملائه برفق ولين، فكان منظما جيدا ويملك إرادة قوية وهمة عالية. يقول السيد ميرزا محمد أفضل: إنني أعرف المرحوم منذ 56 سنة وأتينا معا إلى أمريكا. كان المرحوم مخلصا جدا للخلافة وأسر في سبيل الله في اضطرابات 1974 ضد الجماعة في باكستان، فكان يكن عظيم الإخلاص والوفاء وكان يعمل بعاطفة الحب، وكان أسلوب أعماله منظما جدا ولم يكن من طبعه رفض أي عمل، فقد وجدته دوما سلطانا نصيرا للخلافة. يقول السيد سرور ظفر أيضا: حين يبدأ البث على النقل الآني في أمريكا طلب المرحوم من سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله أن يعطيه مهندسا لإنجاز أمور تقنية، فقال له حضرته: اسعى جاهدا لتكون أنت المهندس. فتعلم المرحوم هذه الأعمال وأتقنها وأنجز كل الأعمال بمنتهى الثقة وحسن الأسلوب، فقد خدم MTA لمدة 29 سنة رغم إصابته بمرض القلب خلال هذه المدة، فبفضل جهوده صارت مشاهدة برامج MTA بكل سهولة في أمريكا الشمالية والجنوبية ممكنة. يقول الدكتور حميد الرحمن من لوس أنجلوس بأمريكا: كان المرحوم قد عين في أمريكا في 1993 فاشترى الأرض معنا في شينون، ثم بذل الجهود لبناء المسجد عاجلا، فكان المرحوم شجاعا وباسلا ومتكلا على الله. حين ذهب إلى مكتب عمدة شينون لتعريفه بالجماعة وأخبره بأننا نريد أن نبني المسجد في شينون، قال له العمدة بغضب: لن يبنى المسجد بتاتا، وإذا بني ففوق جثماني. ففور سماع ذلك قام شودري المرحوم بمنتهى الحماس وقال له: يا سيادة العمدة، المسجد مكان لعبادة الله سبحانه وتعالى، فسوف يبنى حتما. ثم بني المسجد والحمد لله. فجاء العمدة نفسه إلى المسجد
وطلب العفو. بعده أيضا ظل يحضر للمسجد مرات كثيرة، فكان المرحوم شجاعا جدا. يقول الداعية حماد وهو من أقارب المرحوم: حين دخلت ميدان العمل واجهت المشاكل، فتكلمت مع المرحوم واستمع إلي بلطف ونصحني بحكمة، فانحلت كل مشاكلي تلقائيا، فكنت أستشيره في أمور كثيرة. يقول الأستاذ منير الدين شمس مدير MTA: لقد أقام المرحوم محطة النقل الآني بأسلوب رائع، وكان من مزايا تشودري منير أنه كان في كل مجال يحرص على توفير أموال الجماعة بالاستشارة، وكان يشتري الأدوات التي كانت لها حاجة قصوى فقط، فكان من كل قول وفعل له يترشح حبه وإخلاصه العظيمان للخلافة، فكان حريصا على أن يطيع كل كلمة من كلام الخليفة حرفيا. كان مديرا لمحطة النقل الآني لMTA في أمريكا، ومع ذلك لم يكن يظهر نفسه أن النجاح حصل بفضل جهوده، بل كان ينجز أعماله بكل تواضع وينسب فضل إنجاز الأعمال للآخرين. لقد لاحظت أنه أدى مقتضيات الوقف بإخلاص، وسعى جاهدا لإيصال MTA إلى القارة الأمريكية بعفاف. كل ما رآه مناسبا بصدق قدم بخصوصه مقترحات رائعة أيضا، فكان يكتب إلي أيضا بانتظام، ولم يكن عنده نزعة لإبراز نفسه، بل كان عنده شغف بأن ينجز ما عهد إليه الخليفة على خير ما يرام. غفر الله له وتغمده بواسع رحمته ورفع درجاته. المرحوم الثاني الذي أذكره اليوم هو عبد الرحمن كتي ألان لور في ولاية كرالا. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان بفضل الله موصيا، كان قد بايع بواسطة خاله مولانا محمد علوي يوم كان عمره 16 سنة. كان المرحوم يداوم على الصيام والصلاة ويكن للجماعة إخلاصا كبيرا، وكان رجلا بسيطا ومتواضعا وصالحا. كان حريصا على أن يؤثر الدين في كل الأمور، فقد كتب ابنه أنه فضل تربيتنا على كل جوانب الأخرى، فكان يرسلنا إلى مدرسة دينية لساعة أو ساعتين قبل التوجه إلى المدرسة صباحا، وليلا كان يطلب منا بانتظام تلاوة القرآن الكريم قبل النوم. توفيت زوجته قبل 3 سنوات، ترك 2 و4 أبناء. أحد أبنائه الأستاذ شمس الدين الملباري يخدم الجماعة بصفته الداعية الأحمدي المسؤول في الكبابير، ولم يستطع حضور مراسم الجنازة. ألهمه الله الصبر والسلوان، ورفع درجات المرحوم وغفر له ورحمه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.